طبعا كلنا عارفين ان حلقة حارس المرمى بتكون مختلفة وغالبا بيكون فيها شوية تعقيدات، ولكن بقى بدون تعقيدات احنا النهاردة هنتكلم عن افضل حارس مرمى في تاريخ الكرة البرازيلية. ايوه زي ما سمعت كده، ما هو انا لما يبقى عندي حارس مرمى يحترف في افضل دوري في العالم وتصادف ان افضل دوري في العالم يكون موجود في دولة من افضل صانعي حراس المرمى في العالم، ده كفيل يأكد لنا ان دي اسطورة برازيلية. فالمضمون ان حلقة النهاردة عن اسطورة كرة القدم البرازيلية نيلسون دي خيسوس سيلفا المعروف بنيلسون ديدا. ديدا كان من مواليد البرازيل 73، بدايته بقى كانت في ناشئين نادي كروزيرو سنة 90، واستمر في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما تصعد للفريق الأول في سنة 94، وتحديدا بعد ظهوره بشكل مميز في كأس العالم للشباب، البطولة اللي فيها ديدا تألق بكل المقاييس لدرجة إنه ما استقبلش غير هدفين بس طول البطولة، واللي بيهم يكون من أهم الأسباب في تتويج البرازيل باللقب، وده كان السبب الأكبر في إن نادي كروزيرو يرجعه من الإعارة اللي كانت مع نادي فيتوريا. ما علينا، المهم ديدا يبدأ مشاركاته مع كروزيرو في موسم 94 95 بأداء كبير، عشان بعد تألقه يتم انضمامه للمنتخب في كوبا أمريكا 95، البطولة اللي فيها ديدا بدأ في أول مباراتين بشكل كويس، ولكن فجأة المدرب يقرر إنه يكون الحارس الثاني ويقعد على الدكة باقي البطولة، والتفصيلة دي بالذات كانت السبب الأكبر في خسارة البرازيل ضد الأوروجواي في النهائي، وتأكيدا على الكلام إن البرازيل ساعتها خسر بركلات الترجيح اللي هي أساسا من أهم مميزات ديدا. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، وتحديدا بعد تألقه في مشاركة مع كروزيرو في الفوز بكأس البرازيل، واللي بيتم انضمامه للمنتخب في أولمبياد 96، البطولة اللي فيها ديدا شارك بشكل أساسي وكان من أهم الأسباب في حصول البرازيل على الميدالية البرونزية بعد ما خرج من قبل النهائي ضد المنتخب النيجيري، عشان في الموسم اللي بعده يشارك اكتر مع كروزيرو ويكون من ضمن الاسباب في الفوز بالكوبا لابرتادوريس، عشان بعدها برضه يتم انضمامه للمنتخب في كاس القارات 97، البطوله اللي فيها ديدا اكد على انه يستحق يكون الحارس الاساسي لمنتخب البرازيل، وخصوصا انه قدر يعمل 4 كلين شيت في الخمس مباريات بتوع البطوله، واعتقد ده يكون سبب كافي انه يكون من اهم الاسباب في فوز البرازيل بالبطوله، وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى هو طلب انضمامه في الموسم اللي بعده في كاس العالم 98، البطوله اللي فيها ديدا ما كانش من اهم الاسباب في وصول البرازيل للنهائي، وده طبيعي لان الراجل طول البطوله على الدكه وما شاركش ولا دقيقه. ولكن اكمالا للحدث، كلنا عارفين ان البرازيل خرج من نهائي البطوله بعد تفوق المنتخب الفرنسي عليه بالثلاثيه، وكنا اتكلمنا عن البطوله دي بشكل اكبر في حلقه باتريك فييرا. ما علينا، المهم بعدها ديدا قدر يفهم ان الاحتراف في اوروبا هو اللي هيخليه الاساسي مع المنتخب، وكمان بغض النظر عن المنتخب خطوه اوروبا هي الخطوه الاهم في مسيره اي لاعب، مش بس برازيلي ولكن اي لاعب في العالم كله. ولكن المشكله هنا ان عقده مع كروزيرو لسه فاضل له سنتين، وطبعا كروزيرو معروف انه مش هيسيب اللاعب بسهوله، لازم يجي له عرض كبير يرضي بيه النادي ويرضي اللاعب. ولكن بقى اصرار ديدا على الاحتراف يكبر المشكله وتوصل للاتحاد البرازيلي، واللي بيها وصل الوضع ان ديدا مش هيشارك مع النادي على الرغم من ان لسه عقده فيه سنتين، وده اللي خلى اتحاد الكوره يسمح له بانه يطلع اعاره لاي نادي خارج البرازيل لحد ما يصدر حكم في مشكلته مع كروزيرو، وفعلا يطلع اعاره لجون السويسري، وهناك بقى ظهرت تفاصيل عرض ميلان اللي كان فيه تفاصيل غريبه وعجيبه، ولكن المضمون ان القصه انتهت بعد دفع ميلان ما يقرب من 5 مليون لكروزيرو مقابل انضمام اللاعب، وفعلا تتم الصفقه وموسم 99 2000 يكون الاول له مع الميلان. وهنا بقى ديدا يواجه مشكله اكبر وهي وجوده كحارس ثالث في الفريق. المهم انه ما يعجبوش الوضع، لان من اهم اهدافه في الاحتراف هو مشاركاته بشكل اساسي مع المنتخب، وده طبعا مش هيحصل غير لما تشارك مع النادي، وطبعا النتيجه لده ميلان يقرر قبول الاعاره اللي كانت من كورينيانزا البرازيلي، وفعلا يشارك معاهم شبه اساسي ويقدم اداء جيد جدا، ويكون من اهم الاسباب في الفوز مش بس بكاس البرازيل لا كمان بكاس العالم للانديه، وتحديدا بعد تالقه في تصدي ركلتين ترجيح في نهائي البطوله، واللي بيها يتوج النادي بكاس العالم للانديه. واكمال العظمه دي تم انضمامه للمنتخب في كوبا امريكا 99، البطوله اللي فيها ديدا تالق من كل الجهات لدرجه انه في 6 ماتشات البطوله ما استقبلش غير هدفين فقط، واللي بيهم يكون احد اهم الاسباب في فوز البرازيل باللقب بعد الفوز على الاوروجواي في النهائي. عشان بعد العظمه دي يرجع الميلان، ولكن المره دي هيكون الحارس الثاني، وفعلا يشارك معاهم موسم 2000 2001 في 7 مباريات بس، وده طبعا لعده اسباب اللي على راسهم هو مشاركاته مع المنتخب في كاس قارات 2001، البطوله اللي ديدا شارك فيها بشكل اساسي، وكان احد اسباب وصول البرازيل للمركز الثالث بعد خسارته السيمي فاينال البطوله ضد فرنسا، عشان بعدها يرجع ولسه هيبدا موسم 2001 2002 مع ميلان هوب يتم ايقافه من الاتحاد الايطالي بعد تاكيد انه دخل ايطاليا بجواز سفر مزور، وده اللي خلاه ما يشاركش مع ميلان طول الموسم. ولكن الحسنه الوحيده في الموسم ده هو انضمامه للمنتخب في كاس العالم 2002، وهو ما كانش ليه دور في وسط تالق ماركوس الحارس الاساسي، ولكن سيظل ديدا واحد من حاملي لقب كاس العالم. وطبعا اكمالا للعظمه دي مشكلته تتحل مع الاتحاد الايطالي ويرجع يبدا موسم 2002 2003 وهو الحارس الثاني، ولكن بعد اصابه ابيات الحارس الاساسي ديدا يستغل الفرصه ويقدم اداء ولا اروع، لدرجه انه شارك في 44 مباراه طول الموسم عمل فيهم 22 كلين شيت، واللي بيهم
ممكن ما يكونش السبب في فوز الميلان بكاس ايطاليا، ولكن ما اعتقدش ان في سبب اهم منه في تألق الميلان في دوري الابطال، البطوله اللي فيها ديدا تألق حرفيا وقدم اداء اعجازي. ولكن الحصاد الحقيقي كان في نهائي البطوله ضد اليوفي، في المباراه اللي استمرت بالتعادل لحد وصول لركلات الترجيح، واللي فيها المواجهات المباشره هتكون ضد واحد من اعظم حراس المرمى في تاريخ كره القدم وهو جانلويجي بوفون. وده بقى بالنسبه لديدا هو اهم حدث في حياته، لانه لو تفوق في التفصيله دي هيكون تفوق على نادي فيه بوفون، وفعلا ديدا يتشقلب ويقدر يتصدى لثلاث ركلات من اصل 5 واللي بيهم يتوج ميلان بالشامبيونز ليج على يد ديدا، عشان بعد العظمه دي يبدا موسم 2003 2004 بمشاركه في 45 مباراه ويعمل 21 كلين شيت، واللي بيهم يفوز بحارس الموسم في ايطاليا كونه اول حارس اجنبي يستقبل 20 هدف فقط، واللي بيهم يكون السبب الاكبر في فوز الميلان بالدوري بعد ما فاز بالسوبر الاوروبي في اول الموسم على حساب بورتو، عشان بعدها يدخل موسم 2004 2005 بمشاركه في 50 مباراه ويعمل فيهم 27 كلين شيت، ويبدا الموسم بالفوز بالسوبر الايطالي على حساب لاتسيو، ولكن للاسف يخسر الدوري بفارق 7 نقاط عن اليوفي المتصدر. والحقيقه سوء الحظ ما كانش في الدوري بس، لا ده كمان كان في دوري الابطال، وده مش عشان الالعاب الناريه اللي اترمت عليه من الجماهير اعتراضا على قرار الحكم في الغاء هدف الانتر الصحيح، لا خالص، ولكن سوء الحظ الحقيقي في البطوله دي كان في نهائي اسطنبول الشهير اللي كان ضد ليفربول في الحدث الابرز في العقد الجديد، بعد ما كان ميلان متقدم بثلاثيه وكل التوقعات بتقول انه بطل دوري الابطال، يدخل ليفربول ويقدم ريمونتادا تاريخيه ويسجل 3 اهداف في 16 دقيقه، واللي بيهم يستمر النهائي الى ركلات الترجيح، واللي فيها تالق جديد ما كانش كافي للفوز باللقب، وخصوصا بعد ضياع سيرجينيو وبيرلو وشيفتشينكو ركلتهم، واللي بيهم يتوج ليفربول بطل لدوري الابطال. ولكن التعويض الالهي لديدا في الموسم ده كان بعد انضمامه مع المنتخب في كاس القارات 2005، البطوله اللي تالق ديدا فيها كان السبب الاكبر في تتويج المنتخب البرازيلي ويتوج البرازيل بطلا لكاس القارات، عشان بيها يكون ديدا الحارس الاساسي في الفريق المثالي للفيفا وتاني افضل حارس في العالم، عشان بعد العظمه دي يبدا موسم 2005 2006 بمشاركه في 48 مباراه ويعمل 18 كلين شيت، ولكن يكون موسم صفري على ديدا مش بس مع ميلان، لا ده كمان على المنتخب البرازيلي في كاس العالم 2006 بعد ما خرج من ربع النهائي من فرنسا بهدف هنري الشهير، عشان بعدها ديدا يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 41 مباراه منهم 20 كلين شيت، وعلى الرغم من خساره الدوري ضد الانتر الا ان دور ديدا كان كبير في وصول ميلان لنهائي دوري الابطال بعد الفوز على البايرن في ربع النهائي والمان يونايتد في نصف النهائي، عشان تجي له فرصه رد الاعتبار بعد مهزله اسطنبول 2005، وفعلا ميلان يعمل مباراه كبيره جدا ويفوز بثنائيه انزاجي ويتوج ميلان بالشامبيونز ليج للمره السابعه في تاريخه، والثانيه لديدا اللي بعدها تم استدعائه للمنتخب في كوبا امريكا 2007، البطوله اللي ديدا ما شاركش فيها ولا دقيقه بسبب تالق دنيا حارس مرمى روما، واللي بعدها راح ليفربول. ما علينا، المهم ان المنتخب البرازيلي يتوج بالبطوله بعد الفوز على الارجنتين بثلاثيه في وجود ديدا، وده بقى ياخدنا للموسم اللي بعده اللي فيه ديدا شارك في 20 مباراه فقط وعمل 6 كلين شيت، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته في الظهر اللي كانت سبب في غيابه ما يقرب من 4 شهور، ولكن قبل الاصابه دي كان قدر يكون من ضمن الاسباب في فوز الميلان بالسوبر الاوروبي وكاس العالم للانديه. ولكن الماستر سين بتاع الموسم ده كانت في مباراه دوري الابطال ضد سيلتيك، المباراه اللي فاز فيها سيلتيك في الوقت القاتل ب 2-1، ولكن المشكله مش هنا، المشكله كانت في احتفال سيلتيك بالفوز اللي فيه نزل واحد من مشجعي سيلتيك للاحتفال ولمس بس وش ديدا، فديدا حاول الهجوم عليه وبعدها وقع على الارض، قال يعني المشجع ضربه برصاصه، وبعدها يخرج على نقاله والفيفا يحكم في الموضوع بمنع المشجع من حضور المباريات مدى الحياه وايقاف ديدا مباراتين وبعدها تخفض لمباراه واحده. ولكن الاصعب كلنا عارفين ان هي كانت اصابته في الظهر واللي بيها ينتهي موسم ديدا، عشان بعدها يبدا موسم 2008 2009 بمشاركه في 19 مباراه ويعمل 8 كلين شيت، وطبعا قله الارقام دي كانت بسبب استغلال ابياتي اصابه ديدا في الموسم الماضي، وقدم اداء بيه يكون الاساسي على ديدا، عشان في الموسم اللي بعده ديدا يشارك اكتر وبواقع 18 مباراه ويقدر يعمل فيهم 8 كلين شيت، ولكن عشان نكون واقعيين هو كده شارك اكتر ولكن مستواه ما كانش زي اللي اتعودنا عليه، والنتيجه لده انه ما يتمش التجديد له بعد نهايه عقده ويقعد من يوليو 2010 لحد مايو 2012 بدون اي نادي، وكان في كلام انه خلاص هيعتزل لحد ما نفوجئ بانضمامه لنادي بورتغاليستا في البرازيل، وفعلا شارك معاهم موسم 2012 2013 في 32 مباراه وعمل 12 كلين شيت، ولكن نادي بورتغاليستا يهبط لدوري الدرجه الاولى، والنتيجه لده يتم انتقال ديدا لنادي جريميو بورتو، النادي اللي فيه ديدا ظهر جزء كبير من مستواه بعد ما شارك في 45 مباراه وقدر يعمل 19 كلين شيت، وكان احد الاسباب في وصول جريميو لوصافه الدوري بفرق 11 نقطه عن كروزيرو المتصدر. ولكن اهم تفصيله في الموسم ده كانت في كاس البرازيل اللي فيها ديدا كان من اهم الاسباب في الوصول لسيمي فاينل البطوله بعد ما تفوق على كروزيرو في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد ركلات الترجيح، علشان فيها ديدا يتالق ويتصدى لثلاث ركلات اهمهم كانت الاخيره واللي كان هيسددها الكسندر باتو اللي كان بيحاول يعمل بانينكا، ولكن تركيز ديدا يتفوق عليه، وهو النادي خرج بعدها من قبل النهائي، ولكن لقطه ديدا ستظل الافضل، عشان بعد اللقطه دي النادي يقرر يكافئه وما يجددلوش عقده، يقوم ديدا طالع على نادي انترناسيونالي ويقضي معاهم موسم 2014 2015 ويشارك في 27 مباراه باداء متواضع، عشان بعدها يقرر الاعتزال بعد ما تجاوز ال 41 عام، وبعد ما قدم مسيره تاريخيه واللي تتمثل في 450 مباراه فيهم 190 كلين شيت، وطبعا الارقام دي بدون اغلب مشاركات في الفرق البرازيل واللي بيها يتجاوز ال 500 مباراه، واللي فاز فيهم مع الميلان بس بالدوري والسوبر المحلي، وطبعا فوزه بدوري الابطال مرتين وكاس العالم للانديه مرتين،
مرتين، منهم مره مع كورينيانزا. وطبعا ده كله غير بطولاته مع الفرق البرازيليه واللي فيها الدوري والكاس والكوبا ليبرتادوريس وغيره زي ما انت شايف كده. وطبعا كل ده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمراحل المنتخب اللي بداها بدري جدا وشارك في 102 مباراه وقدر يعمل 47 كلين شيت، وفاز فيهم بكاس العالم للشباب وكوب امريكا مرتين، وطبعا كاس القارات مرتين، واهمهم كاس العالم 2002. وطبعا ده غير انجازاته الفرديه اللي زي ما انت شايف كده. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.